Hello and welcome to a new حكاية video. Today we are reading بقعة ضوء وسط ظلمة by علاء المحياوي. Came out in 2018. So get ready, put your pajamas on, get into bed so I can start reading. الفصل الأول: مصيف سرنجار، إقليم كردستان. قبل أن تتنهد انتصار تنهيدة عميقة وهي تسرح بنظرها في طابور العائلات التي راحت تتخاطر بهدوء إلى المصيف، انحنت على الأرض لتلتقط علبة البسكويت التي سقطت من يد الطفلة الصغيرة الجالسة بجوارها على الأريكة الصغيرة المظللة بأشجار الجوز والجنار. كانت كلما ضاق صدرها وحاصرتها الهموم وجدت نفسها تقصد هذا المكان الهادئ والجميل الذي لا يبعد عن محل سكنها سوى بضعة كيلومترات. والواقع أنها نادرا ما كانت تشعر بالراحة منذ اللحظة التي أجبرت فيها على مغادرة منزلها في بغداد بعدما تبقى من أفراد أسرتها والهروب إلى إقليم كردستان بعد تصاعد موجة أعمال العنف والقتل التي اجتاحت جميع أنحاء العراق. وبرغم أن انتصار حاولت في البداية أن تبدو قوية ومتماسكة وهي تجوب بمفردها شوارع مدينة السليمانية طولا وعرضا بحثا عن سكن مناسب يؤويها هي ووالدتها وشقيقها المريض نفسيا فريد وطفلته زينب، إلى أنها سرعان ما كانت تجد نفسها فريسة لمشاعر الخيبة والمرارة، ويستصعب عليها فهم الأسباب التي جعلت الأمور تأخذ هذا المنحنى الأليم. وحين يستغرقها التفكير في ماضي حياتها ويتوارد إلى ذهنها سيل الصور والذكريات المؤلمة، كان يستولي عليها شعور طاغ بأن كل ما عاشت لم يكن إلا سرابا بعيدا. كان والدها صبحي عون النجم ضابطا كبيرا في الجيش، عرف بولعه بالحياة العسكرية وحلمه الكبير بأن يصبح في يوم من الأيام قائدا ميدانيا لامعا تتهافت أرقى الأكاديميات الحربية في العالم على دراسة نظرياته الاستراتيجية العسكرية. وهو برغم كل الظروف الصعبة والعقبات الكثيرة التي اعترضت طريقه، إلى أنه بدا مصمما على إرساء ما اعتبره مستقبلا زاهرا له ولأسرته. كان الأمر في البداية بطيئا وشاقا، ولكنه ألقى بنفسه في خضمه كالممسوس وكان بالفعل ممسوسا بالخوف والقلق من أن يعيش حياة رثة كتلك التي عاشها والده الذي ظل ولسنوات طويلة يعمل كفراش في مكتب للمحاماة. ولم يخطر في بال صبحي عون النجم أن إقدامه على قتل ولده الأكبر عصام في ذلك اليوم النيساني من عام 1988 سيكون سببا في ذيوع وصيته، وفرصة فريدة يرتقي من خلالها سلم المناصب العسكرية. كان عصام شابا طموحا ومتفوقا في دراسته، أراد قبل سنوات عدة أن يخطط لنفسه طريقا مختلفا ومتعارضا مع رغبة والده الذي كان متشربا حتى النخاع بالروح العسكرية الصارمة، والتي جعلته يسوس منزله بقبضة حديدية لا تعرف لغة الملاينة والرقة.
وذلك ما إن أبدى له عصام رغبته في دخول كلية الصيدلة التي كان يحبها، حتى جاش الغضب في صدر صبحي عون النجم وزعق في وجهه بعصبيته المعهودة: أيها الأحمق، متى ستفهم بأننا نعيش في عصر القوة، وبأنه لا مستقبل إلا للسلطة والمال؟ وحين أبدى عصام اعتراضه وحاول بكلمات هادئة إقناعه بوجهة نظره، ازداد غضبه وهياجه وصفعه على وجهه، آمرا إياه بالكف عن تصديع رأسه بثرثرته الفارغة. كان العام الذي تخرج فيه عصام من الكلية العسكرية التي ارتادها مكرها تحت ضغوط والده أسوأ عام وعته ذاكرة الكثيرين ممن شهدوا أحداث حرب الخليج الأولى وعانوا من ويلاتها الكثيرة المفجعة. ذلك أن الجيش العراقي وقت ذاك كان يعد العدة لخوض واحدة من أشد المعارك قسوة ودموية لإخراج القوات الإيرانية من شبه جزيرة الفارو. وحين عاد عصام في أول إجازة له من الجبهة، لم يصدق جميع أفراد الأسرة ذلك النحول الفظيع الذي أصابه، وشعروا بالأسى وهم يروه غارقا في صمت محتقن وقنوت جعله يمتنع عن الطعام لأيام ليسقط بعدها صريع الحمى. الشخص الوحيد الذي أصر على تجاهل آلام عصام وعذاباته النفسية هو والده صبحي عون النجم، الذي ظل مقتنعا بأن إظهار مشاعر التعاطف والشفقة ليس إلا دليلا على الضعف والعجز. ولذلك ما كادت تمضي أيام حتى اقتحم فجأة غرفة عصام وأمره بصوت زاعق أن ينهض فورا عن فراشه ويلتحق بوحدته العسكرية لأن موعد انتهاء إجازته قد حان. فتح عصام عينيه بوهن شديد وهمهم بصوت ضعيف متعب: ما زلت مريضا وأشعر أن جسدي لا يقوى على حمله. هيا انهض أيها الجبان وقاتل كالرجال في ساحات الشرف والبطولة، ولا تتذرع بالضعف والمرض كالنساء. صرخ والده في وجهه وهو يغزه بعنف. تأوه عصام بصوت مسموع ثم تحامل على نفسه وحاول الوقوف مستندا إلى الجدار، وما إن خطى بضع خطوات مترنحة خارج غرفته حتى تقيأ على السجادة بقوة أسقطته أرضا. وللحظات ظل يطوح برأسه دون أن يعي بشكل كامل كلمات والده التي ظل صدره يغلي كالمرجل ويصفه بشتى النعوت القبيحة. بيد أنه ما لبث أن رفع رأسه بتثاقل ورمق والده بنظرة كره واشمئزاز، ثم قال له وهو يكز على أسنانه: ألا يكفيك أنك قتلت بداخلي تلك الروح المتوهجة، ثم تريد الآن أن ترسلني إلى الجحيم المستعر؟ أردف عصام بنبرة ساخرة وهو يواصل النظر إلى والده بتلك النظرة النارية. ثم أية ساحات شرف وبطولة تلك التي تتحدث عنها يا والدي العزيز؟ وأي انتصارات غبية تلك التي يطبل لها إعلامكم الكاذب؟ ارتعش جسد صبحي عون النجم كالمحموم ودمدم بهيجان بالغ: اخرس يا حيوان، وإلا سأحطم رأسك بيدي هاتين. ودون أن يأبه عصام بصراخ والده، واصل كلامه وهو يشير بيده إلى صورة كبيرة للرئيس كانت معلقة في صدر الصالون: ألا تعرف حقا ماذا يفعل بنا هذا الرجل المتغطرس الكريه؟ ألا تعرف حقا لماذا يزج بنا
في محرقة تلك الحرب اللعينة. احمر وجه صبحي عون النجم واشتد غيظه، كأنما نزلت كلمات عصام عليه كالصاعقة المحرقة، فدمدم بهستيريا حادة: أمرتك أن تغلق فمك لعف وإلا. فقاطعه عصام وقال بمرارة وهو يدفن رأسه بين ركبتيه: لن أذهب بعد اليوم إلى تلك الحرب الحمقاء، سأتركها لكم، فصولوا وجولوا في ساحاتها ما شاء لكم، وحققوا فيها الانتصارات العظيمة، كي تقر بكم أعين قائدكم الملهم. وقبل أن ينهي كلماته هرول صبحي عون النجم إلى غرفته، والشرر يتطاير من عينيه، ليعود بعد قليل وهو يحمل مسدسا صوبه إلى رأس عصام، وراح يتمتم لاهثا وقد بلغ به الغضب مداه: لن أسمح بحصول هذه المهزلة في منزلي، ولن أشهد ذلك اليوم الذي يهرب فيه ولدي الأكبر من الجيش ويجللني بالعار إلى الأبد. وفي غمرة الهستيريا المجنونة التي تملكته لحظتها، لم يشعر إلا وإصبعه تضغط على زناد المسدس، فانطلقت منه رصاصة اخترقت رأس عصام وأسكتته في الحال. ولم يكد يمضي يوم واحد على ذيوع خبر الحادثة حتى انطلقت بعض الصحف الحكومية تعزف وصلات مديح طويلة واصفة إياه بالرجل الشجاع الذي لم يتردد في التضحية بفلذة كبده وتقديمه قربانا للوطن. ثم بعدها تكريم صبحي عون النجم من قبل الرئيس شخصيا. هل صحيح أن بابا قد فقد النطق نهائيا ولم يعد باستطاعته الكلام؟ سألت زينب عمتها انتصار وهي تطيل النظر إلى رجل يحمل فوق كتفيه طفلة في مثل سنها. ردت انتصار بشرود وهي تمسد بحنان شعر زينب: سوف تتحسن قريبا حالته الصحية ويعود للكلام مرة أخرى. ولكن متى؟ لقد مضت فترة طويلة وهو على تلك الحال، قالت زينب بمرارة وعيناها مسمرتان على الرجل وطفلته. زفرت انتصار بأسى ثم قالت وهي تطلع بحب إلى وجه زينب: سوف يشفى يا صغيرتي ولا بد من الصبر. والواقع أن انتصار لم تكن تملك جوابا مؤكدا وثابتا على سؤال زينب، ذلك أن معظم الأطباء النفسانيين الذي تمت استشارتهم فيما يخص حالة أخيها فريد قد أكدوا بأن الشفاء من مثل هذه الصدمات النفسية العنيفة يحتاج إلى وقت طويل، كما أنه يبقى أمرا نسبيا يختلف من مريض إلى آخر. كان فريد وشقيقه التوأم عماد ضابطين في سلاح الجو، تخرجا معا في كلية القوة الجوية التي ارتادها بناء على رغبة والدهما الذي لم يخف يوما تعلقه الشديد بعماد وإيثاره له، لأنه كان يرى فيه الوريث الحقيقي الذي سيصنع أمجاد الأسرة. كان فريد شخصا ودودا ولطيفا يهتم بمشاعر الآخرين، على العكس من شقيقه عماد الذي تميز بسلوك عدواني غريب وميل إلى العنف والعجرفة. وعلى الرغم من هذا التناقض الكبير بين طبيعتهما، إلا أنهما ظلا منسجمين تماما.
على نحو جعلهما يشكلان ثنائيا دائميا لا يكادان يفترقان، بيد أنه وفيما هما خارجان ذات يوم للتسوق، وبينما كان عماد جالسا خلف مقود سيارته الجيب ينتظر شقيقه فريد الذي دخل إلى إحدى المتاجر لشراء بعض الحاجيات لطفلته الرضيعة زينب، إذ بسيارة حمراء تقترب منه بسرعة خاطفة، وعندما أصبحت على بعد أمتار قليلة منه انطلق منها سيل من الرصاص الكثيف. مرت دقيقتان قبل أن يهرع فريد مفزوعا ويشق طريقه وسط جمع المحتشدين حول سيارة عماد التي تطايرت شظايا زجاجها وتناثرت في كل مكان، ودون أن يستوعب مشهد أخيه وهو منكفئ على المقود ووجهه وجسده مغطى بالدماء. لبث فريد للحظات فارغا فاه ويتمتم بكلمات غير مفهومة، سرعان ما تحولت إلى صراخ هستيري متواصل. ولشهور عدة بقى فريد حبيس جدران غرفته يكاد لا يكف عن الهمهمة بأصوات خافتة أثارت فيما يبدو فزع زوجته الشابة التي لم تحتمل فكرة أن تعيش بقية حياتها مع رجل مختل وغريب الأطوار. أضحت حركاته البلهاء تثير اشمئزازها ونفورها، فقررت ذات ليلة الهروب من المنزل تاركة طفلتها الرضيعة زينب نائمة بهدوء في مهدها الصغير. Okay, I'm getting sleepy myself. I hope you enjoyed this. I'll see you in the next video. Have a good night.